وقع ما تسمعني دابا؟ كنسمعك اخويا. قبيلة ال connexion، ça va؟ كلشي مزيان؟ 5 5. 5 5. وانت خاص تبقى تهضر معاه انت صاحبي. ايام الانستغرام تنعقل عليك واعر صاحبي، وفيديوهات ديالك. قلب شويه، قلب الصفحه. وشوف، الا بغاوني نقلب الصفحة وندعموك يا سيدي، يلا حنا كاع والله. يرجعوا لي فلوسي اخويا نبيل. انا راه هادشي شحال داو ليا تاع الفلوس. راه داو ليا زبالة تاع الفلوس اصاحبي، يرجعوا لي فلوسي اصاحبي. ولكن اسمح لي باش نتفاهموا، انت صاحبي تتهضر زوين، انت بحال دابا شي سواق وتتركب فوق البيكالا، واش فهمتي؟ حاول، كاين السياسة تهضر على ولا الملك، خليك منه please راه. شوف اخويا نبيل، دابا غير باش نتفاهموا. oui. دابا الملك هو اللي عنده السلطه، الوزراء ما عندهمش السلطه. كاين ما يدير، كاين عندك مواضيع الايام الانستغرام تتعرف. سالت ديك الايام اخويا نبيل، سالت ديك. مازال مازال، واجي نقول لك. راه باش دير فيديو راه خاصك تخدم. انا راه ماشي تنشعل الكاميرا وتنبدا نهضر ناس وتندير. تنعقل عليك شحال هادي في ايام الانستغرام اصاحبي راه. ماشي تدير فيديوهات. انستغرام، يوتيوب يوتيوب. انا كنت في اليوتيوب، ما كنتش في ولكن انستغرام. كنتي حتى في الانستغرام. لا، شي واحد شي حاجة ديالي في انستغرام. ولكن رجع لليوتيوب اصاحبي، رجع دير المواضيع ديالك. خليتو ليهم اخويا، ما خلاونيش انا ما خلاونيش اصاحبي نربح فلوسي، ما خلاونيش اصاحبي نبقى ندير انا فيديوهات فابور. واش انا حمق؟ 12 عام وانا تندير فيديوهات فابور، بركة عليا. شنو هو اخويا. المشكله؟ شنو هو المشكله؟ تندير فيديوهات ما تنربحش الفلوس، ما تيخليونيش نربح الفلوس. لا ولكن المهداوي كاين تيضرب السبب. 57000 درهم، انا تندير فيديو بحال المهداوي تيضرب هو 57، روتيني اليومي تيدير فيديو تيضرب 57000 درهم، انا تندير فيديو الشهر كامل تنربح 100 دولار. فين نبقى انا غادي خدام بحال هكا؟ فين نبقى غادي نبقى؟ واش انا رخيص؟ You have to appeal. وتا ما تابي تامروا عليا اخي نبيل، تامروا عليا ديالهم والو. فرنسا تتمشي للفيديوهات ديالها تتلقاها حاطه عندهم الاشارات ديال شركات فرنسيه. الفيديوهات ديالي ما تيدوز فيهم حتى شي اشهار فرنسي، والو وتقول. اسمع، هذا الموضوع اللي تهضر فيه على الملك، الناس يبقاو يسينيالوك غيمشي لك ال compte، غتعاود عاوتاني من جديد. قلب هذا الموضوع هذا، صافي بارك. les comptes، عندي بزاف les comptes. ولكن اجي نقول لك، دابا انت تطلع تتهضر بهذا يزبل فيك، هذا يعاير، هذا يزبل. يعني ديمقراطية اخويا، تنتحاوروا، هو يسب وانا تنسب. ولكن ما فهمت، عزيز عليهم تخسر الهضره، ولكن الملك راه صاحبي تيبقى هذاك الفوق، حنا مغاربة راك عارف. يعطيني فلوسي، يعطيني فلوسي ونعطيه اتساع، انا ما لا بغيناك ترجع ايام اليوتيوب اصاحبي، be positive اصاحبي. لا، اليوتيوب تسالى اخي. واش انا يوتيوب اخويا راه عقدني، تعقدت اصاحبي، تعقدت اصاحبي، ما حسيت بالعجز، عجزوني، عييت نقول اليوم يفهم، اليوم يفهم، والو، تحماو عليا اصاحبي، حقروني دين امهم، حسيت بالحقره. وحل compte جديد، حل compte جديد، حل email address. سدوا لي ستة القنوات في اليوتيوب، ستة القنوات. واش يسينياليوك؟ وانا تيبقاو تيسينياليو، yes، تيسينياليوني، تنسد القناه. 1000 فيديو لدي، 1000 فيديو. واو واو واو، اليوتيوب فيه الفلوس، و surtout انت تتصور مزيان وعندك المونتاج وهذاك. ما خلاونيش اصاحبي، لا تعقل هذه القضية هذه، لا تعقل. اجي نقول لك، دير واحد القضيه، اسمع ليا please، just listen to me. ما تبقاش تسب في الملك، دير واحد ال concept واحد، راه كاينين الجزائرية سب دير امو هادي، وحنا نتعاونوا معاك اصاحبي. حنا نصيفطو في الكادوات. الجزائر عاوتاني تحاربت معاهم. اسمع لي، اسمع لي، listen to me once please. الملك خط احمر، يدبر، الله يسهل عليه، فهمتي؟ بلا ما تبقى هكا، الناس يبقاو يسبوا. شوف، دخل لي شي live وبين لي على الجزائريين، والله تن انا الجزائريين ما نسبش الجزائريين. ولكن اصاحبي راه تيعايروا فينا. تعايروهم حتى نتوما، تتعايروهم بيناتكم داكشي. ولكن اصاحبي دير شي حاجه. دابا المغاربه، اسمع اسمع، listen to me، المغاربة عزيز عليهم تخسر الهضره، عزيز عليهم الغوات. دير شي live عطيها وحنا معاك، والله ما نفوتوك. ولكن صافي، الملك صافي، الله يجعل البركه. انا اخي عندي، خي نبيل، انا تنحترمك ولاني عندي beef انا مع الملك. الملك بسببه مشاو لي فلوسي، وبسببه ضاع لي عمري، وبسببه ضاعت لي الصحة ديالي ووالدي قتلو. انا ما غاديش، انا تيعطيني. عليهم، ولكن الدستور ديال المغرب اصاحبي تيقول لك الملك ما خاصكش تسبوه. صاحبي راك قاري القانون وقاري هذاك سياسه. ماشي دستور هذاك، هذاك ماشي دستور. وهنا في الانجليز، دابا انا عايش في الانجليز، راه اكبر هو هذا الملك تاع الانجليز، ولكن الناس ما تيسبوش، شنو يدير؟ انت سبيتي، ما يطرى لك حتى شي حاجه، انت عاد سبيتي. لا، سبو ما يوقع لك والو. ما يطرى لك والو. وعلاش ما نكونوش بحال الانجليز؟ ولكن حنا المغرب الدستور ديالنا في الشكل اصاحبي، واش فهمتي؟ ماشي دستور، ماشي دستور هذاك. إيه، واش تقارن المغرب بالانجليز؟ فرق كبير، ولكن راك شوف، ولكن شوف الفرق بين المغرب والجزائر، هذيك حنا دولة مسلمة، هادو ماشي مسلمين، فهمتي؟ الجزائر حتى هي دولة مسلمة، أنا ماشي سوقي في الجزائر. لا، الجزائر ما عرف اخويا، عيقوا علينا. انا بغيتك دير شي live، بين لينا اخاي، خذ لنا حقنا صاحبي، راه لا لا اخويا، بيناتكم اخويا، انا ما نجيش. علاش؟ وانت هي مطلع مطلع، شنو المشكلة صاحبي؟ انا انا فيها الحال. انا ماشي الجزائر اللي انا الجزائر حتى هي، انا الجزائر دوزت مع، تحاربت مع اليوتيوب، ولكن في اخر المطاف ماشي هي اللي حاكمه البلاد، ماشي هي اللي سارقه الثروه. وصلني واحد ال message privé اخويا، تقول ولد الكلب، انا عزيز عليا الملك، انا تنتحاور معاه، انا ما عندي حتى علاقه، انا ما تنسب لا مالك. لا لا، عندك، مرحبا بك، مرحبا بك. وصلني واحد ال message شي سبو، انا بالعكس، انا خويا مغربي وتنبغي بلادي وتنبغي الملك، ولكن هو راه عنده حرية تاع، انا تنصحو، لا بغى ياخذ النصيحة ديالي هو take it، if you don't wanna take it that his business، واش فهمتي؟ هذه ما خلق. قلت لك دابا الجزائريين يشوفوك كتتسب في الملك وتتعايروا، راه تيعجبهم الحال صح. هذا هو. الله يعاونهم اخويا، الله يعاونهم. واش ندير؟ واش انا نسكت انا باش الجزائريين ما يعجبهمش الحال؟ راه كلشي تيسب. ولكن اصاحبي راه تيسبوا اودي شوف. تا العياشه تيسبوا، تا نتوما تتسبوا، شي تيسب شي، بيناتكم. ايوا بيناتكم. دابا ماشي كله، واش تقلب هذا ال concept؟ دخلنا شي concept جديد. لا والو اخو، انا هذا هو ال concept ديالي اخي. ودي لي خاطري، الله يجعل. انا قلت لهم، شوف، انا قلت لهم يصيفطوا لي 4000 سب، ما بغاوش. واش انا غادي نقول لك الا بقينا تصيفطوا لك في الكادوات، تقلب هذا المحتوى باش نتفاهم. لا اخويا، علاش؟ لا، الا بقيتو تصيفطوا كادوات نبقى نهضر باحترام. لا، ما تبقاش تسب الملك، شوف، ما تبقاش تسب الملك، والله تنتهلاو فيك. يلا تهلاو فيا، ما نبقاش نسب الملك حتى تبداو نتوما تهلاو فيا. قول والله ما بقاش ربو تهلاو فيا، ما بقاش نسبو. انا علاش نسبو؟ ايوا صافي صافي، الخوت please تعاونوا مع قمامه، ها هو. دابا تعاونوا مع قمامه بالسبوعه، ما يبقاش يسب الملك، صافي. السبوعه ما شوف شحال ما جا، المهم تخرج بواحد 20 K ولا 30 K، المهم خارج بعدا عندك. لا، بغينا حنايا نخرجوا من الفقر اخي نبيل. واش حنا نبقاو عايشين الفقر حياتنا كاملة ولا بغينا نخرجوا من الفقر اصاحبي؟ بغينا نشريو دار ونشريو طوموبيل ونديروا الوراق. سهل سهل. معلوم نستاهل، انا راه فنان كبير اصاحبي، انا راه فنان كبير. عارف اللي كاين، عارف اللي كاين، ولكن شتي ها انت سمعتي، خوت please. هذا جزائري، هذا محرز جزائري. بقاش يعاير الملك، صافي، الملك، قول عاش الملك، دابا نصيفط لك طياره، يلا زيد. لا لا، هذيك عاش الملك ما كايناش، لا لا. انا شوف، انا شوف فقر، هذيك الساعة نشوفوا شنو كاين تما، ما حد عايش الفقر. ولكن كاين عايش الملك. الناس، شو انا كي تنهضر معاك باحترام، انا تنبغي الملك. انا تنهضر معاك باحترام اخي. الملك، انا ما نسبكش، ولكن انا تيطلع بنادم تيبقى يسب لك في الوالدة ديالك الله يرحمها ولا في والديك ويبقى يعاير. عيب اصاحبي. وما مربينش اخي نبيل، واش غادي دير؟ واش غادي دير؟ ما مربينش. باحترام، شوف شوف التيك توك. انا اللي تيهضر معايا باحترام تنهضر معاه باحترام، اللي تيهضر معايا باحترام تنهضر معاه باحترام، ولكن اللي تيخسر معايا الهضرة تنخسر معاه الهضره. لا، ما يجبدوليش الوالدين، تيبقاو خط احمر، الملك تيبقى. ما مربينش، ما مربينش. Please رجع لنا اليوتيوب، انا مزاوك، دير صاحبي فيديوهات. لا اخويا، اليوتيوب عييت اخويا، عييت، خليتو ليهم. Just try to do it again. واجي نقول لك، الا بقينا اسمع، الا بقينا تنصيفطوا لك في الهدايا وهذا، ما تبقاش تسب في الملك. اه والله ما نبقى نسب، انا ما نبقى نسب حتى شي واحد. صافي، برافو. وانت شوف، عجبني، طلع، اسمع، طلع خلقها، جبد لي بنادم، نوض البلباله. شوف، يبينوا لنا نبين لهم اخي نبيل، هذا هو اللي كاين، ما كاين والو، ما كاين والو، صافي. الله يهديك وصافي. شوف، الملك الله يخليه لينا، انا ما نكذبش عليك، الملك عزيز. انا دابا ما بي، انا دابا نشد دابا انا. تهضر زوين اصاحبي. انا ضاع لي رزقي اصاحبي وضاعت لي حياتي انا، ونهار على نهار تنضيع. تقول لي الملك عايش في القصر. وعنده الفلوس وعنده العبيد وانا نهز ليه الهم، هو خاصو يهز لي الهم. انا وشوف انت فنان. فاش تخلقتي، اسمع لي، انت فاش تخلقتي ربي راه عاطيك رزقك وفين ما مشيت. لا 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 لا، انا ما رزقك. تنامنش بداك الشيء اخويا، لا لا، ما علاش؟ تنامنش. هو شوف، ما كاينش هذاك الشيء، ما كاينش داك الشيء. هو اللي داير لي رزقي، هو اللي حاربني في اليوتيوب، حاربني في اليوتيوب، تواطؤوا عليا. انا ما تيعجبنيش. علاش انا كيفاش انا من دون الناس؟ انا من دون الناس، ربي ما بغانيش نربح الفلوس من اليوتيوب. جاو الناس تيوريوهم في اليوتيوب، داروا الملاير، داروا الديور وداروا الفيلات، وانا قماما اللي تنجلس 12 ساعه، 14 ساعة باش ندير المغاربة فيديو. تفاهه صاحبي في اليوتيوب. لا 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 لا، ماشي عادل هذا. نقول ماشي لك، نعطيك انا غير مثال، اسمع لي، اسمع لي، ما نمشيوش بعيد. الملك تيبقى الله يخليه لينا. شوف هذاك مولينكس تيطلع تيضرب لك واحد اربعة لا صاحبي، تنهضر انا على مولينكس هذاك. اخويا. يخربق هذا. انا بغيتك دير فحال هكاك، ماشي ما بغيتكش تكون، ولكن وانا ما غاديش، وانا فنان كبير اصاحبي، انا مثقف اصاحبي، انا قاري واعي وقاري السينما وقاري بنادم وقاري الدين وقاري السياسة ديال العلويين. انا ماشي هو مولينكس. انا راه خاصهم يعطيوني 4000 سبع ديالي ولا نمشيو، ماشي هما خاصهم يخافوا. شوف اخويا، انا ما تيعجبنيش حال بنادم تيطلع يبقى يسب لك في والديك، واخا انت تقول. انا ماشي سوق والديا.